السلام عليكم. السلام عليكم. بس التعليقات ما ظاهرة، ما في حاجة ظاهرة، لا لايك لا كومنت لا. نصبر شوية ولا نقفل اللايف ونفتحه؟ كويس ده، أيوة كده تمام. كده تمام. التعليقات ظهرت، اللايك ظهر. السلام عليكم. كيف أخباركم؟ إن شاء الله طيبين. أمسية سعيدة عليكم. نكمل الألف ونبدأ طوالي. واحد هيقول لي حلال زمان لما بتقول نكمل 200 ونبدأ طوالي أهو. آه. ربنا يحفظكم أجمعين. أمسية سعيدة عليكم كلكم، إن شاء الله بخير. آه، عندنا تعليق على لقاء السيد رئيس الوزراء مع الجالية السودانية في واشنطن، واستفدنا كثير من الخطاب اللي قاله، واستفدنا كثير من الأسئلة اللي قالوها الناس أو الثوار، وعاوزين بس نعلق عليها. طبعا هو ادانا الحق ده، يعني هو لمح قال يا أخي بتسمعوا في الميديا. طيب فما دام قال بتسمعوا في السوشيال ميديا، فاحنا السوشيال ميديا ذاته، فاحنا بنتكلم في السوشيال ميديا وادانا الحق يعني نتكلم معناها هو بيسمع. جعفر السوداني، لانه هو بس كتب لي يقول اسمي. ف اول حاجه دعوه للساده الحمدوكيين والحمدوكيات، واحنا حنقول كلام انتقاد نقاط معينه وباسلوبنا المحترم المهذب المشهور عننا طبعا. ولا في طبعا معروف انه انا لا بقطع زلط ولا بتجاوز حدي ولا بقول كلمة كده. فالبلد دي ما فيها حمدوكيين ولا شنو؟ صفقة فوق. ها حمدوكيين، دقيقة بس ركز معي. طيب اظن الناس كده جاهزة. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. السيد حمدوك بدأ خطابه، قال يعني بيمجد في الثورة وفي الثوار. قال لهم يا أخي أنتوا أصحاب الفكرة بتاعت الثورة والانتفاضة وكده، والحاجة دي انتقلت للبنان والدول اللاتينية. فقال لهم يا أخي والله أنتوا من حقكم تقاضوهم، لأنه سرقوا فكرتكم. ودي كانت زي شنو، قفشة كده ومسحة، ودخل بيها دخلة جميلة، دخلة جميلة نعمل لي فيها شنو لايك. الدخلة بتاعته حلوة، دخل كده بطريقة ظريفة وضحك الناس والناس ابتسمت. ندي لايك يا اخوانا. حمدوك حنديك لايك في الحتة دي والله جد. طيب المشكلة وين هنا؟ اذا انت يا سيد حمدوك بتعرف كلمة تقاضي وقضاء وحق، انت مفروض الزول القاعد معاك ده بتاع الدفاع ده تسمع ذاته كلمة تقاضي دي. اذا انت بتعرف الحق بيجي بالقضاء، تقول للناس زي اخواننا تمشوا القضاء. والكلام ده حنعرفه بتين لما نواصل في خطابه ونواصل لحد النهاية. هل قال كلمة قضاء دي؟ هل قال حق الناس؟ هل قال انه يا اخي الشهداء كلمة كده عديل، شهداء ديل حقهم حنجيبهم من الناس اللي قتلوهم، من الناس اللي لابسين كاكي. قلنا كاكي، ما قلنا طرف ثالث ولا خامس ولا دعم سريع ولا جيش، قلنا بس كاكي. قلنا يا اخي يقاضوا الناس اللي قتلوهم، نجيب حق الشهداء كلمة واضحة عديلة. هل قالها؟ طيب نجي نشوف الكلام الباقي. قال يا اخي الكلمه اللي بعديها طوالي، قال انتوا سامعين في الميديا في السوشيال ميديا انه انا طوالي راكب طيارتي وحايم من بلد لبلد. يعني انت بتسمع في الميديا يا سيد حمدوك؟ يعني حس انت بتسمع ناس الميديا؟ ايوه. وسمعت بس كلمه طيارتي دي؟ يعني الناس اللي في الميديا بتكتب وبتطلع لايفات وناشطين
والناس ديل بينقلوا في الثوره، وبينقلوا في كل الاحداث، وبيتكلموا لك عن حقوق الشهداء، وبيتكلموا لك عن حقوق الثوره ومكتسبات الثوره، عن ازمات الغاز، ازمات العيش، عن الناس اللي بيقتلوهم في دارفور في الشارع ساي، عن الناس اللي بتموت في الشوارع السفر دي حوادث، الناس اللي ما بيتعزون. دي الحاجه الوحيده اللي سمعتها في الميديا، انه الناس بتتكلم عن طيارتك. الناس بتتكلم عن طيارتك، دي سمعتها، دي طلعت بها حمدوك والوصلوها لك الناس الحمدوكيين والحمدوكيات. احنا بنقيف ليل ونهار والناس بالساهر. عز عمر شايل الكاميرا، شو تايم شايل الكاميرا بتاعته، لايف لايف، حدث لحدث، السوق، المواقف، الكهرباء، الازمات، الصفوف. الليله جبنا سيره السيد حمدوك، الناس ما دارت تيجي تسمع، يعني الحضور 1700 وكذا وما دارين يسمعوا. في مشكله اعتقد في الصوت بيقطع. طيب ام مزن قالت لي يا اخي انت مالك طوالب تنتقد في حمدوك والحريه والتغيير. حوريك احس يا ام مزن، وسؤالك ده حنقوله للناس اللي حيقولوا لي يا اخي ما تنتقد حمدوك وغيره. حمدوك قال بيسمع في الميديا، ممكن نوصل له صوتنا ولا لا؟ الانتقاد حيكون في حاجات محدده. حاضر، دايرين حقنا، احنا دايرين حقنا، دايرين الزول اللي بيقعد في الكرسي ده اديني حقي، بس اديني حقي. ده الموضوع هنا، انا ما عندي معه شغله. انت بتحبيه زي ما طلعوا في الجمهور، احنا بنحبك يا حمدوك وكراك حلوه علينا ونور بيتنا، ده من حقكم طبعا، ده من حقكم ما في اشكال. لكن كمان انا برضو كمواطن سوداني عندي حق في الثوره دي، كويس؟ انا داير حقي يا اخي. انت اداك حقك حب، براحتك براحتك، خطوة عزيزة ونور بيتكم، نور بيتك انت نور بيتك. لكن في بيوت في الخرطوم هنا على بعد مترين من الكهرباء ما نورت، ما نور حمدوك. يا يجي هو ينور لنا زي ما نور بيتك انت، كويس؟ يا يجيب لي الكهرباء، ده طلبي انا. الحاجة الأهم من كده يا اخوان، الزول ده يا اخي قال الميديا دي سمع فيها موضوع طيارته، ده ما الكلام اللي كان بيقوله البشير. الناس الواتساب بيتكلموا في طيارتي، ناس الواتساب بيتكلموا في قروشي وانا واخواني عندنا قروش ونحن ما عندنا، ناس الواتساب بيتكلموا في وداد، وناس الواتساب بيتكلموا في طيارتي جايه من قطر وجايه من الدنمارك. ده ما كلام البشير ولا شيء ثاني؟ من الميديا وتعب الميديا والناس المساهره وبوستات وملصقات، ويكتبوا لك حمدوك يمثلني. انت ما تذكر دي ذاتها، تذكر زي ام مزن اللي بتحبك دي، ما تقول يا اخي في ناس بيقولوا حمدوك يمثلني، احنا داعمين حمدوك، احنا هسه قاعدين نطلع ضدك. ما بنقول يا اخي والله في خطأ في الدولة، لكن احنا حكومة حمدوك دي، حكومة حمدوك ما تمشي، وحمدوك ده يقعد. طيب برضو الناس بتقول لك يا اخي حمدوك ده يعمل شنو وما يعمل شنو. احنا معاك والله، كلامك ده مهم ودي دخله مهمه، بس انا حاوريك تعليقي الباقي على النقاط اللي اتكلم فيها السيد حمدوك والاسئله اللي اتسالت له. طيب هو اتكلم عن موضوع الميديا ده وقال يا اخي بيسمع في الميديا موضوع طيارته، خلى موضوع انه كان بيسمع في الميديا موضوع الشهداء اللي احنا ما وقفنا منه. لا انت لا انا، انت ذاتك اللي بتسمعني ده قاعد تكتب عن الشهداء وحقوق الشهداء، بتتكلموا عن الوقفات اللي بيمشوا اسر الشهداء للقضائيه وبيمشوا لوزاره الاعلام. دي في الميديا كان تذكرها يا سيد حمدوك، كان تذكر الناس زي اللي بيتكلموا. احنا ما قاعدين نتكلم في طيارتك بس، ولا شغلتنا طيارتك، قلنا طيارتك دي ما فيها علم السودان. انت ما تطلع تجاوب وكده طيارتك وما طيارتك، انت الراكبه دي ما علم السودان، مؤجره من وين؟ ليه طيارتك انت رئيس الوزراء يركبها حميتي؟ ليه طيارتك انت رئيس الوزراء يركبها البرهان؟ واحد راكبها برهان والثاني راكبها حميتي، وانت بتركب ليه في طياره مؤجره؟ انت اللي بتمثل الثوره، احنا ما جبنا حميتي ولا جبنا البرهان، جبناك انت اللي بتمثلنا وبتمثل السودان. لما تتكلم في الطياره اركب الطياره اللي فيها شعار السودان بس، اذا انت بتتكلم عن طيارات. وبعدين تعال هنا يا اخي، ناس الميديا ديل كان تشكرهم زي ما شكرت السوار، هم ما قصروا وقاموا بعمل انت ما قمت بيه ولا الوزراء اللي معاك ديل. لما تيجي تتفه ناس الميديا تقول يا اخي بتسمعوا في السوشيال ميديا، اشكر سوار الميديا اللي كانوا بينقلوا لك الاحداث، اللي كانوا بيرفعوا الصور، اللي كانوا بينقلوا اي حاجه بتحصل في السودان. الاعلام البديل ديل ناس الميديا، ديل السوار الحقيقيين اللي كانوا بينقلوا لك الخرط ومسارات الثوره، اللي كانوا بينقلوا لك الدحوجه.
اللي كانوا بنقولوا لك الحوجه للدم، ده ما سوار الميديا، ده سوار الميديا اللي لما تذكروا ان احنا بننبذ فيك كانوا بننبذ فيك، ولا احنا اعداك. ما الميديا دي كل يوم من الصباح بتلقى البوستات حمدوك يمثلني، دي في الميديا، دي في الميديا. اشكر الناس ديل، ما زي السوار اللي كانوا قاعدين قدامك في القاعه. انت بتعادي سوار الميديا، يعني بتعادي السوشيال ميديا. السوشيال ميديا هي الثوره كانت بالمناسبه. في واحد قال لي يا زول هي طيارتنا واحده جات امس. لا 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 لا، عندنا الطيران الرئاسي، انت ما عارف. عندنا طيارتين خاصات، وعندنا طياره ادانا لها الملك عبد الله، طيارته الخاصه اداها للبشير، الطياره البوينغ الطويله ديك، ما شفتها؟ طويله كده، غرف جوا ومقسمه، قاعده يا زول طيران رئاسي، طيران الرئاسي. طيب والناس اللي بتتكلم ذاته، انتوا ديل اللي بتقولوا لي يا اخي بالراحه الليله وكده وشاهد غلط، انتوا بتكتبوا شكرا حمدوك، ما بتكتبوا شكرا للشهداء ليه؟ جاب الثوره دي حمدوك ولا الشهداء؟ قاعدين تكتبوا شكرا شهداء الثوره السودانيه، قاعدين تكتبوها هاشتاج. هو ده ما في الميديا وانتوا تعبانين، ما تذكركم ذاته ولا شكركم ولا قال عنكم كلمه كويسه. ليه ما انتقدوا؟ انتقدوا يا زلمه، منتقد السلوك ده غلط، ادينا حقنا الادبي. الناس دي من الصباح تصحى شكرا حمدوك، يا ربي حمدوك الليل سوك، يا ربي شرب اللبن، حمدوك خلي بالك، حمدوك الجماعه سووا لك، حمدوك احنا معاك. من الصباح الناس بتكتب ما ذكركم بكلمه كويسه، لا ولسه اصبر. طيب بعد ذاك مقدم الحفل اتكلم في الاسئله والمتطلبات الثورة. أظنكم سمعتوه مقدم الحفل يعني قبل ما حمدوك يتكلم، فتكلم كلام مرتب جميل جدا، وهو اتكلم كلام مقسم، يعني اتكلم في الإعلام احنا دارين كده واحد اتنين تلاتة، في الاقتصاد واحد اتنين تلاتة، في الزراعة واحد اتنين تلاتة، كلام جميل جدا. وتقريبا هو حصر كل الأسئلة قبل ما حتى حمدوك يفتح الفرصة للناس. يعني هو زول اللي قدم الحفل سأل كل الأسئلة اللي احنا دارين نزل لحمدوك. طيب اذا انت بتفتكرنا ناس صعب ينتقدوا حمدوك، في ناس قعدوا وقطعوا مسافات وسافروا وساهروا لحد ما يصلوا الاحتفال والحفل المقام للسيد حمدوك، كويس، وقدموا اسئله مهمه ومفيده جدا واسئله ضروريه. السيد حمدوك بكل التهذيب والادب الملائكي قال لهم يا اخواننا يزول ياخذ فرصه يتكلم، وده كلام محترم وشكرا له. دي يعني ذات حاجه ما كانت بتحصل قبل كده، شكرا له ما في مشكله. ادى الناس الفرصه، الناس اتكلمت وهو بعين، الناس عبرت عن جواها. لما الناس خشت في مشكله الكلام الكبير العميق، الازمات الحاصله في دارفور، القتل، الاغتصاب، حقوق الناس اللاجئين، سيد حمدوك بدا يستادل. لما الناس اتكلمت عن سؤال مباشر، هل ممكن نقول للدعم السريع جنجويد قتله عديل كده، هو ضحك. وقاعد معاه منو؟ قاعد معاه وزير الدفاع بيسمع، وزير الدفاع بيسمع. تمام. الناس خلصت كلامها، سيد حمدوك سمع الكلام كله، وقف على حيله بكل تهذيب، شكرهم على الحاجات دي كلها وشكرهم على انهم حضورهم، وقال لنا يا اخي والله لانه مسافر بكره ما حقدر اجاوب لكم. يا اخي هي دي ذات الهروب بطريقه غير دبلوماسيه، يعني حتى الطريقه دي ذاتها ما دبلوماسيه ولا غدر الناس اللي قاعده دي. وانا بلوم الناس اللي كانوا قاعدين، الناس اللي كانوا قاعدين ديل، انتوا ليه ما هتفتوا له وقلت له يا اخي اسمع ده؟ ليه ما هتفتوا له وقلت له داير انك تجاوب لنا؟ دي ما حاجات مهمه اللي انتوا سالتوها دي ما الثوره ذاتها. ما تقول لي يا اخي اسمع كيف جاوب لنا اسئلتنا دي. الناس دي بتخاف من شنو؟ الشفع والاطفال حسي في اخر موكب قدام الدعم السريع بيقول لنا يا دعامه يا قتله قتلتوا اخواننا في وشهم. الناس ما كانت بتخاف. ليه حمدوك هنا تجاوزتوا له الحته دي؟ وبعدين هو ذاته ادعاه امريكا منه؟ الدعاء كان تسألوه أول سؤال، ادعاك منو؟ جيت تسوي شنو؟ ورينا احنا قاعدين معاك هنا. والناس كلها قدمت لي حمدوك يد بيضاء، قالوا لي يا أخي في الزراعة بندعمك، في التعليم بندعمك، رسل لنا جيب لنا الوزراء المتخصصين في الحالة الفلانية بنقيف معاهم في مجال التعليم والصحة وكل حاجة. الناس كانت جاية تساعد يا أخواننا. الناس اللي تلمت أمس دي ما جاية تكورك وتغني وتهرج. لما جاء ادوا الفرصة لعبد الله عجوز، الناشط عبد الله عجوز، لما نتكلم قالوا له عندك دقيقتين. بدأ في الأسئلة بالترتيب وماشي كويس كان، بعد شوية قطعوا منه الصوت وقطعوا المايك وبدأوا يعملوا في الفوضى الناس. لما جات الفنانة دي تغني لحمدوك ادوها
ادوها مساحتها، قامت من كرسيها وصلت هناك ضيعت لنا 10 دقائق في حفله. نور بيتنا، لو جاك في بيتكم يا امال طلسم غني له، غني له. الناس جايه هنا تسمع كلام بعد الحفله ما تنتهي ولا المؤتمر ينتهي، تعال غني له، ما عندنا مشكله. ما احنا بنحترمك ونحترم فنك وما عندنا معاك مشكله. مشكلتنا الاساسيه قاطعتي حاجه مهمه جدا، كويس؟ الناس دايره تسمع حاجه مفيده للبلد ولوضع المغتربين ودارين اجابات، والوضع كان مسخن، خشيت لي باغنيه استغلوها الجماعه، كويس؟ بعد الاغنيه وانت يا حمدوك واحنا بنحبك وقلبك وكلام فاضي جدا. وبعدين يا امل طلسم في نهايه اللايف بتاع علي هباني قلت لها علي هباني كيف تقول له جنجويد كده في وشه؟ نقول له في وشك وفي وشك انت وفي وش حميدتي ذاته وفي وش اي زول. جنجويد قتله ظلمه مجرمين ما بيحكموا البلد دي، وحميدتي يشيل الفكره دي من راسه. الدعم السريع واقع مفروض على الجبناء بس. الشعب السوداني ما حيقبل دعم سريع بأي شكل من الأشكال ولا دعم سريع اسمه الجنجويد. إحنا بنقول دعم سريع عشان بتتكتب في الورق، بتتكتب في المنصات، بتتكتب الدعم، لكن هم الجنجويد القتلة اتدمر السودان ويجابون عشان يدمروا باقي السودان. أنت فاكرة إنه حميدتي قاطع الطريق ده خطوه في منصب زي ده عشان يقوم لك وينهض بالبلد؟ إذا هي النهضة بتقوم على الكفاءة والخبرة والعلم، حميدتي ده ورينا واحدة من الصفات دي فيه. قاتل مجرم داير يدمر السودان، ما عندنا له أي مساحة ولا حيكون عنده مساحة ولا حنخط يدنا في يده. العربي ده واضح. ما في زول تاني يجينا الدخله الناعمه دي انه لا ما تقولوا له في وشه بنجرح حمدوك. حمدوك الناس تكلمت ما قدر يجيب سيره الشهداء مباشره ولا قال للناس حق افعل لكم. ويطلع واحد في اللايف بتاع علي هباني يقول لي يا علي يا اخي انتوا والله ما قاعدين تطمنونا، وكمان خلي الانصراف ذاك بيحبطنا. انا بحبطك يا زول، انا بحبطك، انا داير اطمنك جدا. الزول اللي انت قطعت له تذكره وجيت قعدت القاعه واجرت القاعه قاعد 3 ساعات المفروض يطمنك، مش هو المفروض يطمن؟ ده مش شغله. يجي يقول لك والله انا جيت امريكا عشان اعمل 1 2 3 لرفعه السودان. واحد جاوبك وراك حسي جاي عمل شنو؟ النادم ذاته قاعد مع منو؟ جايب له 6 وزراء سالوهم بالتفصيل، حتى وزير الدفاع اتوجهت له اسئله ما جاوب عليها. سائق الوزراء لشنو؟ انت جاي القاعه دي لشنو؟ لاقيت الناس لشنو؟ عشان تيجي تقول لي في بدايه الحفله انا طبعا اول مسؤول مشيت دارفور وهاو بعدين، وانت اول مسؤول جيت امريكا هاو بعدين نديك لايك يعني نصفق لك ها؟ يعني شنو مشيت دارفور؟ عملت فيها شنو دارفور؟ مشيت لين وهاو بعدين مشيت ود الرمل القريبه دي اول زياره لك ليه يا سيد حمدوك. الناس اللي بيقول لي خلي حمدوك يشتغل، انت لانك ساكن في بيت عندك كهرباء عندك مويه عندك دواء ما فارق معك حمدوك يشتغل حمدوك ما يشتغل، يقعد 6 سنين يقعد 7 سنين، تيجي تقول لي يا اخي حمدوك ده والله لو ما وفر المواصلات بعد اسبوع نديه 3 شهور يوفرها براحته، لانك سايق عربيه لانك عندك بنزين ما فارقه معك. احنا ما بنتكلم بلسانك ولا بنوجه لك انت الكلام. احنا حمدوك ده رئيس الوزراء بتاع السودان، انا من حقي كمواطن اوجه له هو بيتكلم باسلوب بالراحه، الله خلقه كده بيتكلم انا الله خلقني بتكلم بلعلي، دي مشكله يعني بالنسبه لك انت في الاسلوب. يعني انا بكورك يا زول بلعلي دي طريقتي، وحمدوك بيتكلم بادب يا حمدوك بطريقتي ذات اللي عليه دي. انا ما اتجاوزت حدي معاك وممكن اتجاوزه طبعا ما قاعد يفرق معي، لكن ركز معي يا اخي. احنا عندنا مطالب، انت كان مفروض ترد على الناس دي بشجاعه ووضوح، مش تتهرب من الاسئله. تورينا انت ذاتك مشيت هناك لشنو؟ سايق معك 6 وزراء سالوهم من كل واحد في مجاله ما في واحد في جاوب. انا داير ارفد لك وزراء حسعدي والناس اللي بيدافعوا عن حمدوك وعن الحكومه بتاعته عشان اوريك التواطؤ والتآمر. ركز معي. صلاه الجمعه امبارح مسجد النور، مسجد عمر حسن احمد البشير اللي عملوا لابوه. الجامع ده مش قلنا يتفك اللافته بتاعته؟ مش قلنا الكلام ده؟ مش ده جامع البشير؟ البشير ده انتم مش ساجنينه وقلبتوه؟ مش مجرم ولا حاجه مش املاكه دي المفروض تصادر؟ الجامع بتاعه ده كان فيه امام اسمه عصام احمد البشير. عصام احمد البشير ده سجنوه الفتره اللي فاتت بتهمه تحويل قرابه 700 ألف يورو. قالوا له يا اخي والله انت حولت ومسكوه بتهمه فساد مالي وغسيل اموال. قاموا طلعوه براءه، طلعوا عصام احمد البشير براءه، طلع براءه وسافر تركيا وجا راجع تاني وطلع المنبر امبارح. المنبر الناس المسلمين بيجوا بيقعدوا يسمعوا مشاكلهم وحلولهم وكده. طلع عصام احمد البشير بيتكلم عن نفسه وانه يا اخي والله ادب القضاء، وانه والله وراهم كتاب، وانه والله قال مشى فتشت وكيل النيابه الفتح فيني بلاغ وما لقيته.
طبعا انت هتسالني تقول لي يا اخي انت صليت في المسجد ده؟ اقول لك لا والله ما صليت. سمعت الكلام ده وين؟ سمعته في قناه النيل الازرق. تخيل عصام احمد البشير قاعد في قناه النيل الازرق. والمشكله وين؟ طيب المشكله في وزير الاعلام، والمشكله في وزير الارشاد اللي بيقول لك احنا هنرجع واحنا رفدنا 60 واحد من ناس الحج. انت ما بتعرف الزول، انت كذاب. رافضه ليه؟ رافد بتاع الحج اللي بيسرق كل سنه 4 مليون ريال ليه؟ ما تدخلوا ليه المحكمه؟ رافضه ليه؟ رافضه ليه لحد ما عصام احمد البشير يطلع المنبر يتبجح قدام الثوره، تحدي للثوره وللثوار. ده ما خطيب عمر البشير. عصام احمد البشير كان وزير الارشاد والاوقاف. عصام احمد البشير نهاب، حرامي، كويس، سارق، عنده انشطه مع السفاره السعوديه، بيضربوا القروش بتاعت العمره والجوازات. انا كذاب، دخلوا محكمه، راجعوا الجوازات اللي كانت في زمن عصام احمد البشير. يا اخي خليك من ده. المبنى بتاع وزاره الارشاد اللي كان مشتريه من شركه كنار في شارع المطار ده ما فيه صبغه وفيه فساد. واصل في ناس بيقولوا عصام سارق 5 مليون دولار، في ناس بيقولوا 7 مليون دولار. انا شخصيا بصدقك تكون 15 مليون دولار. انت مش دار دخلوا المحكمه. كيف الزول ده انت تفكه يا وزير الارشاد؟ كيف تفكه يا وزير العدل؟ كيف تقبل انت ذاتك يا وزير الاعلام؟ كيف تقبل يا حمدوك بالانتهاك للقانون وتجي تكلم لي تقول لي عن قضاء وتقول لي امشوا غاضوا لبنان وتغاضوا تايلندا ولا زفت الطين اللي سرقوا منكم فكره الانتفاضه والثوره؟ لو بتعرف تغاضي، لو بتعرف حق، ما صعاليك زي ديل ما بتفكوهم برا. حاضر؟ والكلام ده لانكم كلكم متواطئين. وحتى اللي بيجي بيقول لك يا اخي حمدوك ما فعل وخلي حمدوك، انت ذاتك متواطئ بسكاتك. والثوره دي ما اتعملت عشان احنا حقوقنا تضيع يا سيد، وحقوقنا دي بنقلعها من الناس ديل حتى لو ديل متواطئين معاهم. اول سؤال لوزير الاعلام، بتفتح المنابر بتاعتك وقنواتك اللي احنا قاتلنا ومتن قدام قناه النيل الازرق، قدام 24 قدام تلفزيون السودان، عندنا شهداء عشان ننظف لك الاعلام ونجيبك انت يا فيصل تسمح لي بقناه النيل الازرق. خطبه المجرم عصام احمد البشير. عصام احمد البشير يا وزير الاعلام يا فيصل ده احنا اخواننا ما داري انه زول متواطئ معنا. انت دار تشرح لي؟ قول اشرح لي قول لي بتفتح القنوات دي للمجرمين ديل كيف؟ وده بيدينا دين عصام احمد البشير. لو عصام احمد البشير بيدينا دين كويس ما كنا احنا سقطنا حكومه البشير ولا كنا سقطنا حكومه المؤتمر الوطني، لانه ما عندهم دين. لو ده بيدينا دين وبيطلع في المنابر وبتنقل له خطبته، قناه النيل الازرق لانها مطمئنه جابت المجرم ده وجابت الخطبه حقته وخلته يدافع عن نفسه كويس قدام جموع العالم كله، لانه هو قناه النيل الازرق مطمنه انه وزير الاعلام ما بيساله، مطمنه انه وزير رئيس الوزراء ما بيساله، مطمنه انه ما في زول حتى الرشيد اللي جبتوه اللي قال لك يا اخي احنا جايين ننظف من جوا وجابونا وكيل وزاره الثقافه. قناه النيل الازرق بتنقل في الكلام ده قدامك وانتم متواطئين بتدوا زول ده مساحه يدافع عن نفسه يجي وبعدين دقيقه جوهر مويه نشفوا ريقنا ذاته. الواحد تاني بدل ما يشرب زيت فرامل. ناس تشرب مويه يا اخوانا. ناخد بريك شيل نفس. ناخد بريك يا اخوانا. ركز معي. انا حسي دي بسأل سؤال بسيط بصوت بالراحة. وزير الإعلام سمح بالخطبة بتاعت عصام أحمد البشير تيجي في التلفزيون كيف؟ وزير الإرشاد كيف بيجي بيقول لك أنا دار أنظف الوزارة من سنة 89 وهو وزير الإرشاد والأوقاف مفرح قال أنا جاي أرجع حقوق الشعب السوداني من سنة 45 دار يدي حتى اليهود حقهم. طيب يا سيد خليه من سنة 45 دي. عصام احمد البشير كان وزير ارشاد في 2007 و2008 وكده في الحدود دي يعني كويس، وعمل صفقات وغير في حاجه اسمها الحج وجاب حج درجه اولى ودرجه ثانيه ودرجه ثالثه. انت طبعا يا مفرح ما عندك علاقه بالدين اصلا زيرو. ما احنا ذاته الحج ما عندنا مقسم فئات، فانت دي واحده من الدخلات اللي ممكن تحاسب بها عصام احمد البشير. عصام احمد البشير ما مفروض يشوف النور اصلا. مسجد النور ده خليه هو ما مفروض يشوف النور ذاته، يكون متربس في زنزانه نبدا له بحساب واحده حج وعمره وكالات تواطؤ مع السفاره السعوديه، تغيير مواعيد الحج، تغيير شروط الحج، تغيير سرقات ده هو سرقه ما سرقه ده الموضوع محكمه عشان ما يبقى كلام ناشطي زي حمدوك يقول لك الناشطين بيتكلموا في طيارتي، حنتكلم فيك وفي طيارتك وفي جابك ذاته. انت بتهزر ولا شنو؟ نتكلم فيك وفي اي زول يا زول. ما عاجبنا اللي بيسوي فيه ده وتعمل الصح يا زول. ما تجي ما عاجبنا وبتعمل الصح. حاضر باللايفات دي ذاتها بالكلام بتاع الميديا ده يا حمدوك ويا انصار حمدوك. اسمع العربي ده كويس.
الوزير ده المفروض يكون قاعد في ترباس ما يشوف النور، مش مسجد النور. والمسجد بتاع النور ده الان المفروض انتوا تفتحوا لنا فيه تحقيق يا وزير الاوقاف. اذا انت ما عملت الحاجه دي انت متواطئ مع الناس زي العربي، ما واضح تواطؤ بتاع 3 وزراء: وزير العدل، وزير الاوقاف، وزير الاعلام. الحدث اللي حصل من عصام احمد البشير ده تواطؤ من الثلاثه ديل. انت عندك لو تفسير ثاني يا بيبي تعال وريني، حس انا بديك 10 ثواني. تفضل اكتب تعليق، اتفضل وريني ظهور يعني بريء عصام احمد البشير. ايوه بريء، يعني ما عليه حاجه، يعني ممكن يطلع، يعني ممكن بكره نتوقع البشير عادي، ما خلاص عصام طلع. هو البشير كان بيسمع الدين ده من منو؟ من عصام ده. هو عصام ده لو عنده دين البشير ده كان فسد كده؟ ها كان لقى له زول وجهه، كان قال له يا اخي الله قال والرسول قال، تجي تقولوا لنا احنا ديل المساكين دي تقول لنا ما بنعرف الله. وبعدين لما طلع المنبر ما تكلم عن الله ولا الرسول، تكلم عن نفسه ودافع عن نفسه، وقال كمان بتحدي انا مشيت فتشت وكيل النيابه اللي كان فتح فيني البلاغ دار افعل له واترك له وما لقيته. انت اللي بتدافع عن الناس دي، تعال وريني احنا غلطنا وين. اللايف بقطع يا اخواننا، وانا ما واحد قال لي يا اخي ما تسميها تاخير تكتيكي. تاخير تكتيكي نخليه حايم يسافر تركيا بعد ما يطلع من السجن، ويسافر تركيا ويجي راجع السودان ويدخل كمان لحد المسجد. تاني تكتيك في شنو؟ ما ضامن هو قروشه مرقه برا، وعصام احمد البشير ضامن وضعه ومرق ظبط اموره. وانت ذاتك انا اوريك انه تاخير تكتيكي كيف انه يكون اتفق معاهم، قالوا له يا اخي اسمع ما نسجنك شويه كده عشان نسكت الشارع السوداني، واطلع المنبر اكد له انك بريء. ده منبر الرسول صلى الله عليه وسلم، ورثه من الرسول صلى الله عليه وسلم. اطلع فوق كده ورينه انك نزيه ونظيف. عصام يا اخي الزراير بتاعته ذهبيه، ما في راجل في الدنيا دي بيعمل له زراير ذهبيه كويس. تيجي تقول لي يا اخي عصام بريء دي يثبتها لي في المحكمه. دي واحده. طيب يا سيدي احنا نصل للخلاصه بتاعت الخطاب بتاع حمدوك. الخلاصه انه حمدوك ما بيقدر يجيب سيره الدعم السريع، ممكن تكتيك سياسي واحنا ما قابلينه. وحمدوك يا اخي عليه ضغط شديد، يعني الناس كلها بتخطه هو في الواجهه، بتوجه له الاسئله. انا شخصيا امبارح الضغط اللي تعرض له حمدوك كنت برى والله انه الاسئله دي توجه للزول اللي جاب حمدوك. تجمع المهنيين قوى الحريه والتغيير تقعدوا لنا في المنابر دي نسالكم، ما تجيني في ندوه تمسك الميكروفون تتكلم. لا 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 لا، انا دايرك تقعد في منصه زي ما بيقعد حمدوك كل مره وبيتضغط وبيتعصر، تقعدوا انتوا تجاوبوا. حمدوك ما ذكر في الثوره دي سنه شهر 9 شهر 8 كده اخره ظهر جانا هنا بالطائره الميمون كويس، واستلم وزاره الوزراء دي. انتوا يا تجمع مهنيين وقوى حريه وتغيير اطلعوا جاوبوا لنا الاسئله اللي سال فيها حمدوك عشان ما نضغط عليه. وحاضر هنا زول مسكين ووحيد وكده، اطلعوا لنا انتوا جاوبوا لنا الاسئله اللي سالوها كلها الناس ديل. يكون في الواجهه وتجي تسكتونا به ونظام في البدايه في اللقاءات. حتى انا طبعا اي حاجه عندي تواطؤ بالمناسبه. اطلعوا لنا تجمع قوة وحرية والتغيير، عملوا مؤتمر صحفي جاوب على الاسئله اللي ما قدر يجاوب عليها حمدوك لانه كان عيان ومسافر، او مسافر معلش هو مسافر. دارين وجد صالح الناطق الرسمي باسم قوة الحرية والتغيير يطلع يجاوب على الاسئله اللي سالت لحمدوك. انت مش قاعد في السودان ولا مسافر يا وجدي؟ عندك طياره بكره ولا حاجه؟ تعال لنا في ندوه، خلوني من الحلنك اللي بيسووا فيه. طيب وعلى الاقل الناس اللي قالوا لك يا علي هباني انت والانصراف بتحبطونا وما بتطمنونا، وزيرك رئيس الوزراء جاك لحد عندك ده، على الاقل كان يقول لك ان شاء الله حنفعل، ان شاء الله حنسوي لكم حقوق. ما بيقدر يمنشن حتى ويجيب سيره الشهداء، ما بيقدر يمنشن ويجيب سيره الناس اللي عملوا الحاجه دي. احنا مقدرين انه حمدوك واقف في لغم. بالمناسبة أنا أقول لك عديل هو واقف في لغم، لو جاب سيرة أي حاجة زول ده مربط عديل، جاب سيرة حاجة اللغم ده بقوم بيه وبراو، هو خايف على الروح. أنا ما أقدر موقفه. أنت لكن لأنه ما عندك تواصل مع الشارع، تواصلك مع الميديا اللطيفة بتعايل القلوب، وحمدوك يمثلني وبتصحى متفائل وفي دولة في عايش في أحلام بعيد من الواقع. أنزل الشارع ده تواصل معانا، حس بينا، شوف مشاكلنا. يعني الليلة يا أخواننا الشهداء والله العظيم الزحمة والأزمة اللي فيها 4-5 ساعات انت ما بتلقى مواصلات. الموضوع بتاع المواصلات قلنا قرارات، ما في زول دار يصدرها ولا كله يجي يقول لك سوف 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 سوف. دي لبتين، سوف دي لبتين. 4 شهور مدني عباس مدني بيقول سوف. وزير البنى التحتيه اللي عامل لنا ده اللي عندهم كارثه جديده في نقابه اتحاد المقاولين جامعه الخرطوم، دار يغيروا النقابه. حلوها طبعا، نقابه بتاعت الكيزان حلوها زي اي نقابه تاني. اتحلت النقابه دي، قاموا جو نفس الكيزان استلموا النقابة تاني، ودعوا منه، دعوا ممثل
وزير البنى التحتية والطرق ده احضر الاجتماع بتاعهم الجمعية العمومية، ومعاهم ممثل لتجمع المهنيين والحرية والتغيير اسمه فيصل. فيصل ده، فيصل اسمع انت سامعني، فيصل انت طبعا عندك بيزنس مع الجماعة ديلك، عشان كده قمت تجاوزت الموضوع. حجيبك وبالورق يا بيبي، حنجيبك وبالورق. انت مش عارف كلموك دي نغابة بتاعت كيزان، تجي لحد الاجتماع حقهم تقول والله يا اخي اتفاجأت ما عارفهم، لكن نديهم فرصة، تديهم فرصة تاني، دارين تعيدوا لنا الكيزان بشكل جديد. ودي حاجة انا بقول لك، الناس بيقول لي انت بتكورك، دي مؤشرات، دي مؤشرات للتواطؤ. عصام احمد البشير يظهر في الاعلام، الكيزان فلان وفلان وفلان قاعدين حايمين، الفلان الفلاني الكوز ده يقول لك شالوه من حته جابوه حته، زي النغابات الحسي احنا بنحاول نسيطر عليها، تقوم نغابه جديده كويس يجيبوا لي نفس الاشخاص نفس الكيزان، ويجي يدافع عنهم ممثل قوى الحريه والتغيير، يقول لك يا اخي انتوا ادوهم فرصه ثاني، ادوهم فرصه يا فيصل، لانه عندك انت بزنس معاهم، حنجيب لك البزنس، احنا ما بنتكلم سهل، حنجيب لك البزنس ونفضحك. ممثل الوزير بتاع الطرق والجسور ولا هو الوكيل بتاع الوزاره لما سمع الكلام ده من المحتجين قام جرى، والادهى من كده الناس اللي احتجوا في القاعه جابوا لهم بودي جاردات. بالمناسبه تجمع المهنيين بقى يمشي الندوات معه بودي جاردات، شالوا الناس ديل جدعوهم برا الصاله، نسوان شالوهم جدعوهم فتحوا الباب وجدعوهم بودي جارد. بودي جارد ما جهز امن ولا مخابرات بالشكل بتاع الدعم السريع الكاكي، لا لا لا، بودي جارد عديل بقوا يحرسوا روحهم من الشعب السوداني لانه جايين يعملوا الغلط. شالوا الناس المحتجين على الكيزان جدعوهم برا. الكلام ده موثق ومصور، حيصدمكم حيطلع، لكن ده مؤشر خطير، مؤشر خطير، لانه احنا بقينا نتهاون في مطالبك. بتقول لي اصبر، في النهايه انت حتلقى روحك لابس الحيطه يا الاصبر، يا الاصبر اللي انت راكب عربيه وساكن وما فارق معاك حمدوك جاب كهرباء او غيره، جاب بنزين او عيش، انت بتقول لي لحد ما الشعب السوداني، لحد ما الشعب السوداني كله يلبس الحيطه. فيصل محمد صالح ده احنا ما دارين انه وزير، العربي ده واضح، كل يوم احنا بنكتشف له خطأ وتواطؤ. الزول ده بيعمل في حاجة غلط، مش لأنه هو مسكين أو ما بيفهم أو في استراتيجية، زول ده بيعمل في حاجة غلط. والتمكين بتاع النظام السابق عن طريق الإعلام ده وتواطؤ الإعلاميين كويس، جابوا لنا الجوخ وجابوا لنا سعيد وجابوا لنا صالح وفيصل وغيره. الناس دي في تواطؤ حاصل في الإعلام، الناس اللي يمشي الشارع ما كفاءة. احنا ما قلنا الحكومة كلها تمشي، ولا قلنا حمدوك اسقط، لا قلنا حمدوك اسقط بنسقطه يعني كويس. وفي جهات كثيرة ممكن تدعم الحاجة دي، أقل حاجة الدعم السريع. لو طلعنا بكرة ضد حمدوك، الدعم السريع ده بيلقاه فرصة بعين لنا بيتفرج، ممكن يقتلوا لك حمدوك. احنا ما حنعمل الحاجة دي، حمدوك ده يقعد والوزراء الغلطان فيهم يمشي ويحاسب. بالمناسبة ده مجهود وتعب، ودي ثورة ودي أحلام وآمال الشعب السوداني، ما بنمسك اللي زول بتلاعب بيها. اسمع العربي ده كويس. الحاجة الثانية، في زيارة دي السيد حمدوك ساق معه 6 وزراء، تذاكر وإقامات وفنادق وتذاكر داخلية وغيره وغيره. لما جبتهم في الحتة دي مالك ما خليتهم يجاوبوا للناس زي وزير الدفاع ده؟ ليه ما خليته يجاوب للناس يا سيد حمدوك؟ هو ذاته جاي يسوي شنو طيب؟ جاي يسوي شنو؟ ما كان على الأقل يا أخي يقدر الناس دي غنوا لكم نور بيتنا وجيتونا وحبابكم 10 بلا كشرة والكلام الفارغ الكثير اللي بيتقال، اللي بيقولوا الزول اللي ما حاسس ذاته. طيب ليه ما جاوبوا الناس دي؟ على الأقل يطلع وزير منه نوريهم، مش زي الممثلين اللي في العروض، فلان الفلانية معانا، اوه وزيرة الرياضة معانا، اوه الناس تجي تصفق لنا وتدينا ظهرها. ده عرض بتاع حفلات بتاعت الممثلين بعد التمثيلية. ايوه، اوه معانا ولا البوشي، اوه معانا فلان، مفرح. الناس صفقت لكم اديت ظهرك لشعبك الابي الجابكم، اديتوا ظهركم وقاعدين تسمعوا حمدوك. وطبعا حمدوك زول بيقول لكم يا اخوانا ما في زول يفتح بلاته، يمتص غضب الناس، اسئله الناس، ابتسم الابتسامه السحريه، خلى الجماعه السكر الجميلين ده اللي يدوبوا فيه. بنحبك يا حمدوك، بنحبك يا حمدوك، بتحبيه يا بيبي، بتحبيه، ده موضوعك يعني. ما عندنا شغاله معاكم والله. واحدة قاعدة معاه راجل تقول لك بنحبك يا حمدوك. ده ما اللي عملوه للسيسي، ده ما اللي عملوه للسيسي الطبالين. حتى في القاعة دي الناس اللي وزعوا الأسئلة أنا بشك فيهم يا زول، اللي وزعوا الفرص بشك فيهم كويس. تمنعوا الناس اللي دايرين يتكلموا حقيقة، ما تدوهم فرصة. الفنانة الغناية طبالة بتاعتكم دي تجي تدوها لي فرصة، لا تضيع عليه 10 دقائق ومجهود، والفرصة كانت ضاعت. كان سمعوا وردوا، كان على الأقل الشعب السوداني هناك ده فيه منه حيساعد الثورة دي كيف، حيدعم حمدوك ده كيف، ركب الطيارة وتخارج. وفي النهاية تتكتب في رصيده زار
امريكا، زار الاتحاد الاوروبي، زار الترويكا، مشى معسكرات اللاجئين في دارفور، واو احنا وانتو واحنا ما جينا واحنا ما جينا. ده ما حقت حميتي ذاتها، احنا وانتو احنا، بس بطريقه راغيه، بطريقه لابسه بدله، ما اداني اي حاجه، حسي ما اداني اي حاجه، ما فهمت له حاجه. حاضر، احنا وانتو احنا نخت يدنا في بعض وكتفنا في كتف بعض ونجيب صفا في مواجهه. ده شنو ده يا زول؟ ده شنو ده التعديل واحنا ما جينا نسمع عربي يا زول. ثوره فيها فعل، فيها اكشن، فيها متاريس، فيها حرب، فيها موت، فيها دماء، ده اكشن. فيها اعتصام، فيها وقفات احتجاجيه، ده اكشن. ما تجي تدينا عربي، ما تقول لي سنفعل 4 شهور سنفعل. دي في المويه عملت شنو؟ في الزيت عملت شنو؟ في السكر عملت شنو؟ في اكل الناس ومعاشهم في المواصلات عملت شنو؟ جاوبني. 4 شهور ما 4 شهور ما كافي انك تحل واحد من. طيب خليك من ده. الحادث يا سيد حمدوك بتاع المصنع، وطلبنا منك يا اخي انه دي حادثه كبيره، الاعلام المفروض يوجه انه يهتم بها ويتكلم عنها وكده، وما في حاجه حصلت. فبالنسبه للناس اللي بيقول لي يا اخي ادوا الناس دي الفرصه، حاضر بديهم فرصه. مدني عباس مدني وانتوا، احنا طبعا شايله مع مدني لانه زول ما شغال صح وكذاب ومنافق كذاب. طيب السيد حمدوك، الحادث اللي حصل في المصنع في وزاره الصناعه من اختصاص فيصل مدني عباس مدني. انت لا نكست علم ولا اهتميتوا بالحادثه دي بتفاعل كبير، حتى لو انت برا السودان ولا غيره كنت تقطع زيارتك. يعني تقطع زيارتك، زول 27 بني ادم ماتوا لك في بلدك، 27 نفر، انت حتقطع زيارتك لما يموتوا كم؟ يعني لما يموتوا كم حتقطع زيارتك تيجي تشوف الحادثه دي؟ طيب الناس تكلمت في الحادث وتكلموا عن السلامه وتكلموا عن كده، وانا بتهم وزاره الصناعه في ممثله في الوزير بعدم الاهتمام بالمساله دي وكده. تمام، طلبنا منهم انه ينشروا لنا كشوفات الورديه اللي كانت شغاله في المصنع. هل السؤال ده فيه اي مشكله بالنسبه لزول؟ بالنسبه للناس الداعمين لحمدوك، هل كلامي ده فيه اي تعارض؟ هل الحاجه دي فيها انه انا ضاغط عليهم؟ في ناس ماتوا، امشي مشرحة ام درمان، انتوا طبعا ما بتمشوا المشارح، امشي مشرحة ام درمان شوف الجثث اللي جابوهم من المصنع. احنا دايرين نعرف الناس اللي كانوا في المصنع حايمين في الشارع عددا، بس دايرين كشف بالورديه اللي كانت شغاله في المصنع. جيبها لي في التلفزيون، جيبها لي في الاعلام. ممكن يكون عندك ولدك فيهم، اخوك انت ما عارفه بهناك، ما عارفه شغال في المصنع، صح؟ انت بس وريني، جيب لي الكشف، جيبه لي في الجريده، مش شفافيه ولا حاجه تانية. هل المشكله دي الموضوع ده فيه، هل الموضوع ده فيه مشكله يا اخواننا؟ خليكم من الفات وكلام الفات ده لحمدوكم ده، خليه. ده طلب بسيط، طلب بسيط، بس دايرين الورديه اللي كانت شغاله. في ناس بيقولوا عدد الموتى فوق ال 200، وانا قلت الكلام ده وبكرره تاني. حاضر، في ناس بيقولوا عدد الموتى فوق ال 200، شالون بالدفارات وشالون بعربات وشالون، وانت بتيجي تقول لي يا اخي ماتوا 27. ما في مشكله، جيب لي الكشف بتاع الورديه اللي كان شغال، خدته لي في الجريده. لجنة أطباء السودان عندكم كشوفات بالناس اللي دخلوا المستشفيات والمشارح، جيبوا لي لصقوا لي في الجريدة برضو عشان أنا أقارن عدد الموتى، عدد الناس المفقودين قبل ما نبدا في الحساب. انتوا حتى الان الموضوع تجاوزتوه، موضوع الحادث بتاع المصنع ما تتجاوزوا لي. كيف انه عربيه تفرغ غاز والعمال شغالين؟ ده تجاوز اول خطوات وقواعد السلامه. لما تفرغ غاز وبنزين ما مفروض يكون زول حايم. تجي بالليل، انت ليه ما جيت بالليل؟ لانه وزير الصناعه ما شايف شغله. وزير الصناعه دفعنا له الكلام ده، التناكر وعربات الجاز والبنزين بتفرغ بالنهار الساعه 12 ظهر، بتعمل ازمه وزحمه. الليله في تانكر بتاع بنزين اتقلب في مدني، في الشارع بتاع مدني، شفتوا الصور يا اخواننا. انا بحمل الموضوع لمنو؟ لوزير الصناعه. العربيه دي ماشيه في المواعيد ده ليه؟ الحمد لله انها ما انفجرت. العربيه دي ماشيه في المواعيد دي ليه؟ لانه اهمالك، ما مراقب الموضوع. انت شغلتك شنو في الصناعه؟ وشغلتك شنو في وزاره الطاقه؟ شغلتك شنو يا وزير الطاقه في عربات بسيطه بتكب بنزين بتطلع بتراقبها بس. خليك من وفرنا بنزين وجبنا بنزين انساو. انا داير الرقابه لحمايه ارواح الشعب السوداني. هالحاجه دي فيها مشكله يا اخواننا؟ اللي بيقول لك اصبر اصبر، ده لما التانكر دي يجي تفجر لك جوا اوضه نومك ان شاء الله، يعني ان شاء الله ربنا يحميك، يعني ان شاء الله ربنا يحميك، ما ينفجر لك في اوضه نومك. لكن التانكر اللي بيعمل ازمه وزحمه في الشارع ما مفروض دماء ومواعيد، والحاجه دي فيها مشكله يا اخواننا. يا الصبورين، الصباره اللي بيقول لك اصبر، طلب زي ده فيه مشكله؟ بهز الحكومه، بهز الحكومه الكلام ده. العربيه دي تفرغ الساعه 12 بالليل، بتاع الحافله يصحى الساعه 6 صباحا يلقى جاز. هل الموضوع ده فيه مشكله؟
لما التانكر يجي داخل ليه الخرطوم الساعه 12 يصل الطرمبه الساعه 3 الظهر مولع السخانه والزحمه والازمه، لو انفجر انتوا الحادث ده ما بحرككم؟ يعني الحادث اللي حصل ده ما بحرككم؟ حمايه ارواح الناس، اصدار قرارات. الموضوع ده لا مرتبط بارهاب، لا حظر السودان، لانه احنا والله يا اخي بتاع الموضوع ده قرار يا اخي. ما في تانكر بتاع بنزين غاز جاز يحوم لنا الساعه 12 تفرغ الساعه 12 بالليل، ما 12 ظهر، ما تحوم في الشارع. هل المشكله الموضوع ده فيه مشكله؟ ده قرار بسيط. القرار ده بنظم حاجات كثيره وزحمه وازمات. بتاع الحافله بخش الساعه 6 بيلقى جاز بيمشي المحطة بيرفع الناس بيمشي. لكن لما التانكر يجي الساعة 3 الظهر بتاع الحافلة بيكون واقف من الساعة 6 ل 3 الظهر ما في جاز، وحيقف في الصف تاني ساعتين لحد 5 ظهر، ساعة 5 عصر لحد ما يكون جاز بيطلع الشارع. في 60,000 نفر بيكونوا واقفين في الشارع. انت اللي خلقت الأزمة، انت اللي خلقت الأزمة لأنه ما أصدرت قرارات. طيب برضو يا اخوانا ناخد بريك سريع كده نشرب مويه كلنا. لو في زول داير يشرب مويه ارفعوا القزازة كده في صحتكم في ثورتكم. الناس تشرب مويه، ارفع القزازة كده وقول في ثورتنا. قزازة المويه. يجوك الحمدوكيين والصباريين والصبوريين يقول لك صرفة قطع له بتاع عبار بتاع مريسة بعينك يا كلب. anyway ده ما موضوعنا. طيب اللجان اللي تكونت يا الصبورين الحمداكة والحمدوكيات الصبورين، في لجان تكونت. فضل الاعتصام ما حنسألكم من لجنة فضل الاعتصام، ما حنسألكم. موضوع ده احنا ذاته والله ما حنجيبه لكم تاني. احنا قررنا نطالب بلجنة تحقيق دولية، فالناس شغالة في إجراءاتها وإنه ندعوهم كيف وكده. خلوا لجنتكم أديب ما أديب، اللي يتكلم عن شهداء غير شهدائنا أديب، حيجيب مجرمين غير المجرمين حقين الكتلوا أولادنا، حيتكلم عن حقائق غير حقائقنا. حاضر. فلجنة أديب دي إحنا ما حنزالكم فيها والله جد، بحقق في حادثة ما حقتنا، عربي واضح. لكن اللجان الثانية اللي تكونت وينها؟ يعني هل ممكن أسأل من نتيجة تشريح الشهيد نزار ولا ما ممكن؟ الناس بيقول لي بتكرر كلامك، بكرر لأنه ما في تغيير، ما في نتيجة حصلت. أوجه السؤال ده لمنه؟ مشروع الجزيرة فيه 100,000 فدان عطش أسي، الخريف السميح والموية السمحة. في مشكلة بين وزارة الري والمزارعين، ما بيفتحوا لنا الموية. الموضوع ده ممكن يصبر؟ الموسم الشتوي الخضار واللكل والقمح والبصل والبتاع دي كلها حطير السماء، لانه وزاره الري ما قدرت تفتح المويه. النازل دفعوا ايصالات المويه، المزارعين الحواشات دول كلهم دفعوا ايصالات المويه. هل الموضوع ده يا حمدوكيين يا صبارين بيصبر؟ ما حتلقى اكل. قرار من الوزير افتح الخزانات الترعه ابو 20 افتح المويه بتصل. انت المشكله وين؟ ادوني مشكله تطلع في الاعلام دي كارثه وطنيه، حنجوع. حميد يدنا للسعوديه والامارات تاني يا حمدوك، حميد يدنا حسي في الموسم ده للسعوديه والامارات وتركيا وقطر وغيره عشان يجيبوا لنا طماطم. حاضر. الموسم ده حسي فشل لانه وزير الزراعه ما شايفينه وانت ذاتك ما شايفينك. الكارثه الاكبر شنو؟ انه البنك بتاع المزارع ده بدين المزارعين، بيديهم التقاوي والشنو كل الحاجات دي بيديها له، والشوالات والبتاع بقروش طبعا. وشركات التامين اللي بتامن على الزراعه طبعا في تامين على الزراعه. ما عارف الناس عارفه القصه دي ولا ما في؟ كويس. التامين ده المفروض ذاته يا اخواننا بعد المحصول يعني. كويس. والمزارع حتسمعوا بقصص المزارعين في السجون، وطبعا حيخشوا في حكومه حمدوك ده السجون. الناس دي كلها حتخش الترباس. حاضر. لانه ما في رغابه وما في بيجي بيطلع بيديك كلام لطيف وظريف. يا سيد حمدوك امسك ملف يا اخي. الطالب بتاع الشهاده السودانيه بيمتحن 20 ماده وبينجح فيهم كلهم بيجيب كم 90 وطالع ونازل وكورس ومفروض ياكل ومفروض ينوم ومفروض يمشي زنق ومفروض يمشي يحضر حفله وبيكون عنده حنان بيحبها. حاضر. وبيقرا بعد ده كله بيجيب 91 احياء بيخش جامعه الخرطوم. حاضر. انت يا اخي امسكها ملف وانت ما براك عندك وزراء واخترتهم انت بمواصفاتك انت، ما اخترناهم لك احنا، اخترتهم انت لكفاءة في راسك معينة، شروط معينة واستوفوها وعينتهم وزراء. الناس دي الان بيفشلوا بيضيعوا في السودان، مش بيفشلوا هم. فيصل في النهاية ممكن يجي يعتذر والله يا اخواننا طبعا الثورة وانا كان علي ضغوط وبرجو من الشعب السوداني سامحني. طبعا انا حطلع لك في اي حتة حقول لك تنتحر، بس حبقى لك كده شيطان يا فيصل، ما تعتذر، تنتحر ما تعتذر. حاضر. كلهم حيزوغوا بعدين وعندهم جوازات
شركات واللي عنده شغل برا حيركبوا الطياره ويمشوا يخلونا احنا يعني مجاعه، بلد مفككه، علينا ميليشيات حاكمه السودان. ده اللي بيحصل. السيناريو اللي بيمشي بالتهاون بتاع اصبروا هم شغالين في شنو يا زول؟ وين القرارات اللي اصدروها؟ حتى اللي اصدروها وسكتوك بقى وانت فرحان بتطبل، وين تنفيذها؟ وينه حل الزفت المؤتمر الوطني ده؟ وينه حل زفت المؤتمر الوطني ده؟ وينه؟ اتفضل ورينا يا حمدوك يا صباري، يقول. ابا زر قال لك اشتريت طبق البيض ب 230 جنيه بعد ما احنا كنا ضغطنا وخفضناه ونزل، ما ماشي فوق، ما هو انتاج. يعني بس داير زول يجاوبني. حسع دي حل زفت المؤتمر الوطني. اتفضل ورينا يا لحد ما غندور بقى مناضل عبر الكيبورد يا سامي الارباب فعلا. نعم، ادونا حل المؤتمر الوطني وقراره، وجابوا العشرة وزراء رصون قدامك، وعملنا اللجنه حلت منه حسي. اذا كان عصام احمد البشير بيطلع من السجن بيسافر تركيا وبيجي من المنبر بتاع مسجد عمر البشير بيديك خطبه، فحل المؤتمر الوطني ده وينه حسي؟ اتفضل اتفضل. احنا كنا متفائلين ومتوقعين بكره نلقى اللافتات حقته نزلت من الدور حق. يا اخي انت مش حليته؟ ما تنزل اللافتات دي. نزل اللافته المكتوب فيها المؤتمر الوطني، دار المؤتمر الوطني، حزب المؤتمر، نزلها في الواطه بس. طيب يا سيد مدني، اعتقد انك قاعد معانا الان. اتفضل جاوبنا. المدنيين الحمدوكيين الصبارين البلالين ديل معجبين ومعجبات وزير العدل طلع قرار في حل المؤتمر الوطني. دار المؤتمر الوطني في اي حته، اللافته بتاعتها لسه قاعده. هو يمسك اعضاء المؤتمر الوطني خليه، هو يجيب لنا اموالنا خليه، هو يسترد املاك الشعب السوداني خليه، بس ينزل لنا اللافته دي. انت رايك شنو كبلال؟ يعني كزول بلالي من فريق البلالين. انا عندي رسالتين داير اوجههم للساده الشعب السوداني. اول حاجه، احنا عندنا مطالب مفروض تكفل بواحد من اثنين. او الاول المجتمع السوداني، الحاجه الثانيه الحركات المسلحه. احنا ما داير نرفع سلاح، ولا في السودان داير يرفع سلاح. عندنا مطالب بسيطه جدا. دايرين نشارك في تعيين الولاة والبرلمان المجلس التشريعي، وده من حقنا. فده رساله لكثير من شرائح الشعب السوداني اللي بيدعاين من بعيد ونايمه، بدايه من الساده الصوفيه. السادة الصوفية احنا عارفين تهذيبكم وادبكم مع مشايخكم. لو الشيخ ما قال لك حاجة انت ما بتعملها. انا بقول لك بالعربي الواضح، ودي حاجة كويسة انك تعتقد في زول وتسمع كلامه. احنا ما عندنا مشكلة. احنا قلنا الدولة المدنية دي يا اخواننا، دار تعبد حجر اعبد الحجر، بس ما تفكني به. يعني شنو؟ يعني ما تضعن في حاجاتي، انا ما بضعن في حاجاتك. فانا بسألكم كأنتوا شريحة وقطاع كبير من الشعب السوداني، ليه يا اخي ما تجي تدعمونا الان في حقوقنا البسيطة؟ طالبوا لنا يا اخي، دارين نختار زول يمثلنا في المجلس التشريعي، ما تفرضوا علي. حتى لو فترة انتقالية ما تفرضوا علي. انا داير زول اللي بعتقد انه حيجيب لي حقي، فلان الفلاني احنا نرشحه في الحتة الفلانية. دارين المجتمع المدني العديل ده، الادارات الاهلية تدعم مطالب الشارع السوداني، بس ما اكتر من كده. الفرق الرياضية يا اخواننا، انتم جماهيركم اللعيبة الكبار، الناس اللي عندهم وضع، يتحركوا لنا في الحاجة دي يا اخي. ما دارين منكم شيء والله. بس الرسالة دي بقولها لجموع وجماهير الشعب السوداني في كل شارع. ما تخلونا برانا احنا نموت في الترس، نقيف قدام حمدوك نطالب بحقوقنا من حميتي. ما في النهايه عشانك انت ذاتك اطلع قول حقك وين، طالب بحقك، حريه، سلام وعداله، ديل ما عليك انت قال منو يا اخي؟ اعتقد فيما تعتقد يا زول، لكن انت في الشارع مواطن عندك حقوق. ولدك مفروض يتعلم، يتعالج، ياكل، يشرب زي ولد مدني، زي ولد حمدوك، زي اولاد البشير، زي اي زول. بالمناسبه انت ما تعاين للناس ديل اولاد الله، لا لا لا، ديل ما اولاد الله. ما تتخلع يا زول، ما تتخلع. احنا كلنا بشر، وربنا سبحانه وتعالى ادانا كلنا سوانا مع بعض. انت ما تقدس الناس ديل، ما تقول يا اخي ديل من حقهم وهم اللي اتعلموا وهم اللي سووا وهم، لا. انت مواطن عندك حاجات اساسيه مفروض تشيلها يا زول. ما تسكت عن حقك يا زول. ما تفتكر انه احنا بنطالب بحقوقنا دي ومن اجل اللعلع احنا ناشطين وبدونا في الحاجه دي، كان قروش كان اجر. لا، انت تتكلم برا انت قال اللعلع بتاعتي دي طالعه منه. انا دار حقي، انا داير ذاتي حقي يا زول. ما انا ما بتكلم بلسان الناس وانا فوق ليون. انا مواطن في الصف ذاتي كويس، داير حقي ذاتي. انا داير حقي في التعليم، في العلاج، في زي ما هم عندهم انا داير. قمنا بالثوره دي، البلد بدت من الصفر. حمدوك راكب عربيه، انا مفروض اركب عربيه.
الحاجة دي ما منطقية. طيب يا أخي جيب لي حافلة بتاعت مواصلات محترمة. قالوا جابوا بساط، الناس سووا دي البساط جات في عهد حمدوك، ممتاز. البساط فيها شبهة فساد وتكلمنا في المسألة دي، وأنا ما تكلمت ولا أنت تكلمت. البساط وين في الشارع ما في، جابوها بايظة، جابوها بايظة. شباب مقاومة، لجان مقاومة من الميكانيكية عن طريق اللايف ده وعن طريق الصفحة دي رسلوا رسائل قالوا يا أخي إحنا حددوا لنا البساط دي وين إحنا بنمشي نشتغل فيها مجان. والله العظيم جد. وأنا ممكن أعمل لك لهم بوست وأجمعوا لك هنا ووجوك يا أخي، بس حدد لهم الحتة. قالوا بيجوا يشتغلوا مجان لوجه الله، بيصينوا البساط دي. حاضر، بيحلوا الأزمة دي والكلام ده لو شهر من الدعوة دي. تمام. حمدوك راكب عربية، احنا داير نركب عربية. حمدوك عنده بنزين، أنا ذاتي داير بنزين. مش كلنا أولاد الثورة دي أولاد تسعة، مش كلنا أولاد تسعة، يعني قصدي أولاد الثورة ما 9 شهور. مش كلنا أولاد تسعة. أه مش كلنا أولاد الثورة دي وبدينا من الزيرو. حرية سلام وعدالة. مش كلنا. أنت بتتعالج وين؟ أنا داير أتعالج بس. الحياة دي صعبة يا حمدوكين ويا صبارين ويا صبورين. لما الخدمة دي توفرت لحمدوك مفروض تتوفر لكل الناس. ليه هو عنده؟ ليه انت قول لي سبب. لانه والله رئيس الوزراء جابوا منه. طيب جابت الثوره خلاص كلنا دايرين. انت قال لك احنا عملنا الثوره دي لشنو؟ وانا تاني بعيد يا اخواننا في اختلاف في ناس بيقولوا يا اخي الثوره دي حقت قامت لكرامه وحريه. الثوره دي قامت جوع. اول حاجه عربي واضح جعانين دايرين نموت من الجوع يا زول، ما لاقين نتعالج. بعدين الوعي بدا يزيد بحقوق الحريه والكرامه، ده جاي. لكن في الاول احنا دايرين ناكل ونشرب. حمدوك عنده بنزين وعنده عيش وعنده علاج لولده وحمايه لولده. انا داير الحاجات دي. انا عملت الثوره عشان تتوفر لي الحاجات دي، ما اوفرها لوزير او لرئيس الوزراء. اوفرها لاولادي، اوفرها لروحي، اوفرها لامي، اوفرها لابوي. صح ولا غلط؟ انت طلعت مت في الترس عشان اولادك، عشان امك، عشان اخوانك، ما عشان يجيك زول يقعد يقول لك والله طبعا احنا وسمعنا منهم وانا وعدكم في العام القادم. كلهم مذيعين، كلهم مذيعين دجالين. واحنا في العام القادم عملنا طبعا دراسه جدوى وتاخي مع رومانيا، حنجيب لكم طيارات وحنجيب لكم مترو في عينك يا زول، مترو في عينك. واهل الخرطوم بيبشرنا مترو شنو يا زول؟ مترو شنو؟ مويه من الليل انت ما قادر تجيبها. انت ما الراجل اللي بتجيب مترو، انت ما الراجل اللي بتجيب مترو. اسمع العربي ده كويس. انت ما الراجل اللي بتجيب المترو يا والي الخرطوم يا عسكري. ما بتجيبه انت المترو. البشير ده الدجال الاكبر منك ما جابه، ما بتجيبه انت. ما تخدرني يا زول. داير مويه من النيل ده عربي واضح بسيط، انتهى الموضوع. رفعوا لك صور من محطه تحليه المياه في ولايه الخرطوم، جوا شغالين براميل بتاعت كلور وده زفت الطين، وحتى الكلب لو خش جوا بيطرش فيها. حاضر انت بتدينا منها مويه، انا حقرفكم طبعا. حاضر دي اللي بنشرب منها بالمناسبه. حل لي المشكله دي يا اخي. يقول لك ارفعوا لنا الصور واحنا جاهزين يا لجان المقاومه وسوف نقوم وسوف. انت ما بتقوم في حاجه يا اخي، ما فيكم زول بيقوم في حاجه. ما رفعوا لك موضوع المويه ده ما تمشي تحله. امشي حل المويه دي، ابني لك مبنى كويس فيه الجنريترات والمولدات والطرمبات اللي بتشفط المويه من النيل وحله ظريفه. يا اخي غسلوا الحلل اللي بتكب فيها المويه والكلور دي ولا الفلور دي. حاضر حغسلوها، جيب زول يغسلها بس. حلت المويه ما قادرين يغسلوا. يقول لك يا واحنا الان بنعمل في دراسه لمطار الخرطوم. يا زول ما تطلع بيها العالي في الواطه ده اجيف. الناس واقفه صفوف للعيش من 5 صباحا، واقفه صفوف للبنزين من 5 صباحا. دي غرارات. ما قلنا لك يا اخي الحاجه فيه ولا ما. قاعدين تسرقوا الحصص بتاعت الولايات من الدقيق. كلكم حراميه، انتوا حراميه قاعدين تسرقوا الحصص بتاعت الولايات. ليه الخرطوم تدوها عيش مدعوم ورغيف مدعوم ودقيق مدعوم والولايات الثانيه ما فيها؟ ليه الولايات الثانيه تيجي الخرطوم عشان يسرقوا العيش من الخرطوم بالدفارات والحافلات يبيعوه في مدني وفي في سنجة وفي سنار وفي في الحصعيصة ب5 جنيه و10 جنيه. قاعد يصلكم الكلام ولا ما بيصلكم؟ بيصلكم الكلام، لكن انت ما شغال بالموضوع. انت طالع لي في الندوة تقول لي يا مدني امبارح في اركويت احنا طبعا المواكب دي ما توقفوها واحنا دايرين كنت تضغطوا لك. شنو يا زول انت بتضغط؟ انت يا زول انت ما زال ضغط، انت ما زال ضغط. فانت يا سيدي الكريم احنا دايرين قرارات تنزل الشارع. انا اعتقد طولت عليكم. ميرسي خالص. باي.